السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم ناس JSK، toujours مع جديد واخبار شبيبة القبائل. هنا توقعاتكم ساعة لنتيجة كلاسيكو الجزائر اللي دار حالة يا جماعة. حسب قناة الهداف قال لك ال billet راه وصل ل 5000 دينار جزائري. خاوتي، 500 الف، المواطن مسكين راهو في حالة. هذا billet راهو في يعني السوق السوداء. ديروا لنا ساعة like الفيديو، abonnez في القناة واتركوا لنا تعليق. دوك نحكيو على السوق السوداء هذه وين وصل ال billet. شاهدوا غرف تغيير الملابس وبودبوز بالرقم 10، هذه هي غرف تغيير الملابس، طلقتها قبيل برك الصفحة الرسمية للشبيبة. نتمنى التوفيق. ما تنساوش يا جماعة بارطاجيو الفيديو maximum. هنا جمهور مولودية الجزائر راهي في وضعها في هنا أمامكم تخصيص نصف الجهة العلوية من المدرجات الجنوبية لأنصار مولودية الجزائر. هنا نعرفوا بكثرتهم راهم حضروا للمقابلة. قال لك الدخول منظمين، الحمد لله، كل حاجة، حتى جمهور شبيبة قبائل يدخل منظم. الحاجة السوداء اللي في سوق السوداء أنه تذكرة لقاء شبيبة القبائل ضد مولودية الجزائر بلغت 5000 دينار جزائري في السوق السوداء. ناس مساكن ما تخدمش، الناس مساكن حتى الشهر ما يقدرش، حتى هذا الواحد تاجر، تعرفوا تجارتهم، وما يقدرش يعني يلبي هذه التذكرة. شاهدنا انه قال لك 4 الصباح بكروا باه يشريو التذاكر، كاين اللي بات تما. المهم ربما يعني الخاسر الاكبر هو المناصر المسكين اللي راهو دوك يدخل ويستنى وكذا ديك. المهم ان شاء الله فقط يفوزون بالمباراة هكذا فقط. هذا هو حب شبيبة القبائل، ربي يوفقهم ان شاء الله. هذا ما كان في مقابلة ربما تبدو قوية وقوية جدا، لو يكون فيها الفوز حاجة مليحة لشبيبة القبائل، راح تثبت باللي انطلاقة جيدة. بودبوز في يعني قميص بودبوز في غرف تغيير الملابس معناها أن اللاعب سيكون حاضرا هذه الأمسية، معناها أنه إن شاء الله ما نبيش est-ce que يكون في التشكيلة الأساسية أم لا. رقم 10 كما العادة، بودبوز حامل رقم 10. إن شاء الله بالتوفيق، إن شاء الله يكون 10 حقيقي ويفيد شبيبة القبائل. توقعاتكم للنتيجة لكلاسيكو ربما الجزائر دائما ما تكونش فيه الإثارة، دائما ما تكون دائما يعني شبيبة القبائل الأغلبية هاد الأعوام الأخيرة وتاريخيا تقريبا ال JSK دائما هي التي تفوز بالمقابلة، ونتذكر 5-0 في ملعب مولودية الجزائر. نتمنى إعادة النتيجة ولو كان هدف مقابل 0. كما العادة نزيد نتوقع لكم اليوم 2-1 لصالح شبيبة القبائل إن شاء الله يا رب العالمين. like الفيديو، abonnez في القناة واتركوا لنا تعليق، نحتاج تعليقاتكم تفيدنا وتفيد القناة دائما مكملة ل JSK ناس TV. يلا مع فيديو جديد، vive JSK، سلام خاوتي.